الناس اللي كتوصل في الحياة ماشي هما الناس اللي ذكى منك، ولا الناس اللي ظروفهم احسن منك بصفة عامة، وماشي هما الناس اللي عندهم دوافع وعندهم اسباب قوى منك. بحال مثلا شي انسان اللي ظروفه خايبة بزاف وهي اللي دفعاته انه يدير مجهود باش يوصل، حيت ما كانش عنده خيار اخر. ولكن الفرق الوحيد اللي كاين بينك وبين واحد اللي وصل داكشي اللي بغا وطور حياته هو انه كيجرب وكيدير الحاجة اللي انت كتخاف منها. اغلب الناس اللي ما كيتطوروش وكيبقاو في بلاصتهم في هذه الحياة ماشي حيت ما عندهمش الامكانيات، ولكن حيت كيخافوا من حاجة وحده اللي هي الفشل. والدليل هو انك دابا الا فكرتي غتلقى راسك كتعرف شحال من واحد اللي ال situation ديالو كانت بحالك ولا خيب منك، ودابا ما شاء الله طور حياته وحسن ال situation ديالو ولا احسن من الاول. يقدر يكون شي انسان اللي انت كتعرفه شخصيا، ولا شي انسان اللي كتسمع عليه ولا كتعرفه من بعيد. حيت فاش كتفشل كيجيك واحد الاحساس خايب، كتولي كتحس براسك ناقص وما كتبقاش تثق في راسك وفي الامكانيات ديالك. donc باش تفادى هذا الاحساس كتولي كتهرب وكتقلب على اعذار بحال ماشي دابا، حتى من بعد، ما عنديش la motivation، مازال ما واجدش. ولكن هذيك حتى من بعد راه عمرها غتجي، و la motivation عمرها غتجي، وعمرك غتكون واجد، وانت راك واعي بهادشي، ومع ذلك راك كديرها وكتعاودها بزاف ديال المرات. انا عارف باللي هاد الهضرة تقدر ما تعجبكش، ولكن هذه هي الحقيقة. راك عمرك غادي توجد قبل ما تبدا، بالعكس بدا غير بداكشي اللي عندك، وبشويه بشوية غادي تبدا توجد. وحتى la motivation كتبدا تجي فاش كيبداو يبانوا les résultats. اي واحد كتشوفو ناجح دابا راه حتى هو في الاول غلط وفشل وتحرج وطاح في كاع داكشي اللي كيدور لك في راسك وكتخاف منه. الحاجة الوحيدة اللي دارت الفرق هو انه هو كمل وما حبسش. في هذه الحياة كاينين جوج ديال الانواع ديال الناس، الاول كيبقى يفكر بزاف وكيحلل وكيخاف، والثاني كيتلاح وكيجرب حتى وهو خايف. الفرق ما كاين لا في موهبة لا في امكانيات لا في حتى شي حاجة من هادشي. الفرق الوحيد اللي كاين هو ان واحد كيجرب وواحد لا. واليوم ولسوء الحظ اغلب الناس كيبقاو في بلاصتهم ماشي حيت فشلوا، ولكن كيبقاو في بلاصتهم حيت عمرهم جربوا. وفي عالم اللي الاغلبية فيه كيخافوا انهم يحاولوا ويجربوا، غير انك تبدا فراك كتكون déjà سبقتي 90% ديال الناس. هذا ما كان، كنتمنى ان الفيديو تكون عجباتكم، انسبيراتكم واستفدتوا منها شي حاجة. نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. تهلاو.